نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت اليوم باش نتقاسم معكم لي فافوري ديالي في شهر فيفري. قبل ما نبدا لا فيديو جو تيان سوليني بلا العائله ديالنا صغيره غدا وكتكبر، بزاف ديال الناس جداد يلاه التحقوا بلاشين. كنرحب بكم كاملين وما تخيلوش شحال انا فرحانه انكم تزاديتوا العائله الصغيره. مرحبا بكم كاملين. نقسموا لا فيديو دي كاتيجوري باش هكاك غير هكاك. اول حاجه هي لا كاتيجوري بوتي بيان سور وما يمكنش عاوتاني خاصني نكون فتاه كوميم. لارتيكل اللي عجبني في لا كاتيجوري بوتي واللي ما زقيتش وانا كنستعملو في شهر فبراير كامل هو هاد لا باليت ميتالز ديال بيس. هي دايره حتى اليوم. هضرت لكم عليها وقيله في فيديو اللي قبل اخر فيديو كانت كتهضر على البوتي. هي كتجي بحال هكذايا ولي فار اللي فيها اغلبيتهم ميتاليك كلهم ايريزي. سا شونج على لي باليت العاديين، على لي باليت ديال النيود، حيت انا عندي ديجا 2 ولا 3 باليت ديال النيود. دوكو سا شونج غزاله. لي فار لا تونو ديالهم واعره كيتابليكاو بسهوله وكدير 179 درهم فقط. on dirait باغا نبيعها ليكم ياك. ثاني حاجه وهي لي زاكسيسوار اي سي سي تروك لا en fait ماشي ذهب باش نكونوا واضحين، ماشي ذهب سي بلاكيور. شريتو غير من عند لا كوافوز، لقيتها حاطه بزاف ديال لي بيجو اللي كديرهم للبيع وشريتو من عندها. سي دو بلاكيور زويون صغيور، صادون واحد لا بيتيت بريونس لو لوك، تيجي مع كلشي فيه النوار والدوري. المهم عجبني منين شريتو ما كنحيدوش. المهم حيدتو دابا غير باش ندير زعما جامر نوري لكم ومن بعد عاد يبان داكشي. المهم في لا كاتيجوري يوتيوب كاينه اون شين يوتيوب اللي عجبتني بزاف اي سي تري رار فاش كتعجبني شي شين ماروكان، سي تري رار. المهم انا كيعجبوني بزاف ديال لي شين ابرونتيساج بلوتو او لا لايف ستايل. هاد لا شين هادي سي بلوتو لايف، سي لا شين ديال طه ايسو. جو لي ديكوفرت غراس ا مون كوليغ في الخدمه، هو اللي وراها ليا باسكو عرفتني كنتفرج في يوتيوب بزاف. طه ايسو جو بونس هو ولد رحال ولا شين ديالو كيدير فيها لي تروك توبيسيم. سي سورتو دي فلوغ، كيسافر كيوريك دي بلايص واعرين. المهم غزال بزاف الكونتوني ديالو، سي اوف. en même temps le gars il est riche, il peut se permettre, il a un matériel de ouf ماشي بحال انا كنفيلمي بالايفون. المهم فهمتوا، سيروا شوفوا الكونتوني ديال طه ايسو. نخلي لكم لاشين ديالو اون بار دانفو. سي تري موتيفون، كتحس براسك فرحان و جود فايبس كيتشايرو. المهم عجبتني بزاف لاشين ديالو، الكونتوني ديالو واو. من بعد عندنا لا كاتيجوري سوان. في لا كاتيجوري سوان عندنا هاد لو ماسك ديال لا مارك افريكاز بيست. ما عرفتش واش مكتوبش فيها هنايا افريكاز بيست. المهم هاد لو ماسك هذا ديال نفس لا مارك اللي كدير لا مايونيز ديال الشعر ايتو اللي كتباع في بيم، كتباع حتى في جوميا، كتباعو قال في اسواق السلام. المهم هذا سي لو ماسك ديالهم بالارغان. انا كيفاش كنابليكي دايوغ سي كوم سا وليت كنابليكي كاع لي ماسك ديالي، كنابليكيهم وشعري ناشف، ماشي تحت الدوش، ماشي في الحمام. شعري ناشف كنديرو كنخليه واحد ساعتين عاد كنمشي للحمام اولا عاد كندوش في الدار. هكذا كنابليكي كيخلي لي شعري يدغطي وخلاص. وحسن مني الا ما درت حتى شي حاجه. بحال دابا اليوم راني درتو في الصباح درتو وغسلت شعري من بعد وهذا شعري بدون بروشينغ بدون اي حاجه، ناشف ومطلق. قلت عليكم بدون بروشينغ بدون اي حاجه، بحال زعما ما بايناش، فهمتي زعما هو شوف شعري غزال كيحمق. عندنا لا كاتيجوري ليفغ. اي هذا سي لو ليفغ ديال لا بيوغرافي ديال ستيف جوبز. خديت لا فيرسيون اونغليز غير باش نبزز على راسي نقرا لونغلي بزز مني، واخا بزاف ديال لي مو ما كنفهمهمش كنحاول نترجمهم نقلب عليهم. المهم كنضارب وخلاص. سي تري موتيفون البنات والولاد، سي تري موتيفون تري بوستون. عارفه بلا ستيف جوبز نورمالمون شفنا لو فيلم حتى هوايا. انا شفت في الحقيقه دو فيلم ديال ستيف جوبز، ولكن هداكشي اللي كتقرا في لو ليفر كثر بزاف من لي فيلم. راكم عارفين الناس اللي تفرجوا اللي قراو تويلايت واللي تفرجوا في تويلايت سي با لا ميم شوز. الناس المهم دائما لي ليفر سي بوكو بلوس انريجيسون. هاد السيد هذا فريمون كومون
il est inspirant, c'est tout ce que je peux dire. والله العظيم كتبقى تشوف اشنو كان باغي يديرو فين وصلوا comment il boostait les gens à se donner à fond. هذاك الشيء اللي دار سي جوست واو. كيفاش دابا ابل كتبيع لنا تليفونات اللي تقاموا عليها ما عرفتش شحال بسبب ديال الفلوس والناس كيشريوهم malgré le fait que c'est pas ce qui est de mieux sur le marché كيشريوهم حيت هما انستالوا هذيك الثقافه ديال ابل. لا كاتيجوري سيري وفي لا كاتيجوري سيري بغيت نهضر لكم على لا سيري اللي كملتها. نهضر لكم عليها جمال في لا فيديو اللي درت انا وولدي. الا كنتو شفتوا لا فيديو اللي درت انا وولدي نخليها لكم هنايا في البتي. لا سيري سميتها مستر روبوت. يلاه اون فيت ماشي كملتها حيت لا سيري باقا اون كور جو بونس باقا اون نوفيل سيزون غادي تخرج ولكن كملت لا ديرنيير سيزون اللي مصوره لحد الان اللي محطوطه اون لين. كنا كنتفرجوا فيها انا وراجلي كل نهار كنبزدوا على راسنا نتفرجوا غير ايبيزود واحد باش ما نساليوش دغيا حيت عارفين بلا اون كور دو برودكسيون دوكو ما كايناش لا سويت. كنتفرجوا في ايبيزود واحد ونزقاو. لا سيري كتهضر على واحد الجيك هاكر اللي كان كيحلم يبدل العالم ومشى هكا لو كونت ديال اون غروند انتربريز اللي خلا كاع الناس او فيت كان باغي يخلق السواسيه جو بونس ما بين المساواه. فوالا هادي احسن مريم. كان باغي يخلق المساواه ما بين الناس وما يبقى حتى شي واحد كيتسالو حتى شي حاجه وما يبقاوش لي كريدي. دوكو هكا اكبر لي كونت وخلى الناس كاملين حتى واحد خلى الدولار يطيح للارض حتى واحد ما بقى كيعرف شكون كيتسال. ما بقاوش القروض ما بقى حتى شي حاجه. ولكن في الاول كان كيبان لك بلي هذيك الفكره اللي عنده في لاطيت فريمون غتبدل العالم وغادي نكونوا احسن ايتو ولكن او فور ميزور كتفرج في لا سيري كيبان لك بلا فينالمون سي با ميو. فينالمون الناس ولاو كيتقاتلوا الناس مابقاش عندها الفلوس باش تاكل الناس سي با ميو. وواحد الوقيته كتولي كتسائل واش يمكن هاد الشيء كيفاش مديور العالم اكطويلمون يمكن حسن لينا يمكن واخا ما حنايا اوني با داكور افيك بوكو دو شوز ولكن واقيلا هاد الشيء حسن لينا. المهم كتبقى مره كتدوز لهاد الشيء مره كتفكر هكا مره كتكون مع مستر روبوت مره كتكون نسيت ما قلت لكمش البيرسوناج برينسيبال واحد المصري هو اللي يمثل الشخصيه وعنده انفصام في الشخصيه اون فيت عنده انفصام في الشخصيه دوكو كيدير شي حوايج اللي ما كيعرفش بلا راه هو اللي دارهم. المهم عافاكم سيروا تفرجوا في لا سيري غادي نعاود لكم كلشي وغنصدق خليتكم ما تفرجتوا في والو. سيروا تفرجوا في لا سيري غادي تعجبكم سيغتيرمون. في لا كاتيجوري راندوم حيتاش جو سوي ان فري موطون مشيت شريت ماك ستاربكس. نو والله العظيم راه انا كل شتا كنشري ماك من ستاربكس وكنوضرو ولا كنهرسو. لا المهم المره اللي فاتت ما وضرتو ما هرستو خليته في البيرو. جيت الصباح ما لقيتوش اختفى من الوجود. دوكو كنت دايزه من قدام ستاربكس دخلت شريت الفطور. ماشي غير كنت دايزه وشفت بروموسيون دخلت لا كنت دايزه بعدا وانا نقول غندخل نشري الفطور. دخلت شريت الفطور وشريت ماك لقيت لي بروموسيون وشريت واحد الماك غير ب 45 درهم. وملي مشيت للخدمه بداو كيضحكوا عليا مي كوليغ حيتاش منين شدو قراو اللور ديال الورقه لقاو فيه بواسون فرواد اونيكمون. المهم ماتوا عليا بالضحك. اوغوزمون كنت باقي ما درت فيه حتى شي حاجه. دوكو لا غد لي مشيت رجعت عندهم ورجعت لهم قالوا لي لا بلوس كي لي اون بروموسيون ما نبدلو ليكش ايتو وبقيت كنانسيستي وفي الاخر زدت الفلوس وخديت هذا اللي كياخذ لي بواسون شود. عجبني بزاف. علاش حيتاش واخا في هاد اللعيبه تسقبه مناش كتشرب في الطريق ما كيبردش فريمون ما كيبردش. كتبقى عندي لا بواسون اللي دايره فيه حتى ل 12 باقا سخونه سي توب. بان لي غنرجعوا لا كاتيجوري يوتيوب حيتاش نسيت ما درت لكمش على واحد اليوتيوبر واعر عجبني انا بيرسونيلمون عجبني سي انطوان بي ام. كاع الناس اللي كيقلبوا شويه في الحريه الماليه لانديبوندونس فينانسيير وكيقلبوا يديروا دي بروجي اون لين وشي حاجه هكا غالبا ما تكونوا سمعتوا به. انطوان بي ام واحد السيد اللي كيبيع دي فورماسيون اون لين دي فورماسيون. شنو هو الهدف ديالهم؟ هي لانديبوندونس فينانسيير برينسيبالمون. المهم انا ما عمرني ما شريت حتى شي فورماسيون ديالو ولكن كنتفرج في كاع لي فيديو ديالو. عرفتي فيفري دوزتو كل صباح كنتفرج في ان فيديو انطوان دانيال مع الصباح مع كنبدا الخدمه كناخذ الدفتر ديالي البلوك نوت
وكنجلس نكتب فيه شنو تابعني في النهار، وفي النيه كنسمع انطوان دانييل. علاش؟ حيت جو تروف بلي سي كيلكان دو تري بوسور، كيدفعك باش تخدم بزاف، باش تموتيفا، باش تبدل العالم باش تبدل حياتك. دوكو انا غير سامد انني نافونسي في الخدمه فوالا. وحتى لي زانفورماسيون اللي كيقول في لاشين ديالو كلهم كيعجبوني بزاف. ملي كنتفرج في كاع الفري كونتنت اللي كيدير في لاشين يوتيوب ديالو فريمون كنصحكم به الا بغيتو تعلموا شي حاجه جداد، الا كنتو ما كتعرفوش بزاف الحاجات على لانديبوندونس فينانسيير وكنتو الهدف ديالكم هي توليو اونتربرونور، الهدف ديالكم في الحياه هي توليو اونتربرونور، كنصحكم بزاف بالقناه ديال انطوان دانييل، نخليها لكم حتى هي في لا بار دانفو. ندوزو لا كاتيجوري فاشن. عندنا سيدي هاد لو تروك هذا اللي يبان لكم ما كيشبه حتى شي حاجه، اون فيت سي اون كاب. كنت كنقلب العام اللي فات عرفتي شنو شفت لي كاب اون بروموسيون. جو تروف بلا لي كاب سا كوت شير، جو كومبرون با علاش الطرف ديال التوبر درتي فيه تشري كاع، علاش كتبيعوا لنا غالي؟ شرح ليا. المهم بانوا لي كاب اون بروموسيون في المغازان جيمو اللي كاين في تاشفين سنتر، ومشيت على وعدي وسعدي ياك ضربه من المعارف حتى تاشفين سنتر، ودخلت المغازان جيمو ما لقيتهمش، كملوا تقادم كانوا بشي 149 درهم. المهم بقى فيا الحال ديك الساعات ودابا دار العام وماما هي اللي عطاتني الكابه. شكرا بزاف ماما. عرفتي شنو قالت لي؟ مشيت عندها داك النهار البنات اللي متبعيني في انستغرام وسناب شات داك الشرف راكم متبعين معايا بالدقيقه الثانيه شنو كيوقع في حياتي. المهم مشيت عندها داك النهار من بعد غياب طويل، شحال ما شفتهاش فريمون. الحياه كتدينا من الناس اللي عزازين علينا، صما بوكو توشي. دايوغ شفت جداتي حتى هي مسكينه بقات كتقول لي الحبيبه بنتي بشحال ما شفتكش وليتي بحال ماشي من العائله. جداتي كنموت عليك، انايا كنموت عليك. سيرتينمون ما تشوفش لا فيديو ولكن كنحماق عليها. المهم نرجعوا للقصه ديال ماما. ملي بغيت نمشي في الصباح كان الريح البرد الموت ديال البرد، الوغ كيفاش جيت عندهم لافي ما كانش البرد بزاف. قلت لي بلاتي هاك باش تغطاي هاك باش تغطاي. وانا راني جيت معايا الجاكيطه وما غيجيش معاه هذا، ولكن فاش شفتو انا نقول لها وهذا كيف غندير باش نرجعو ليك؟ المهم انا كنقول لها كي غندير باش نرجعو؟ كنقول لها ربي تقولي خدي يا ربي تقولي خدي كي غندير باش نرجعو ليك؟ عرفتي انت عاوتاني عاد غنشوفك ويتو. يبقى صافي غير خدي وما نعاودش معاها نهضر. بديت خيي بغات دير معايا غير السوا قالت لي خدي. قلت لها صح شكرا بزاف. المهم شكرا ماما بيزو. نكملوا لا فيديو وانا لابسه باش تعرف بلي راه ماشي راه بغيت ناخذ ليها زعما كاين كاتيجوري فاشن ما قدرتش ندير فيها ارتيكل واحد. سمحوا لي شي دير في لا كاتيجوري فاشن. كانت هاد لا فيست هادي اللي ضروري غتكونوا شفتوها في انستغرام ولا في شي حاجه حيت كنت كلبسها بزاف. سي هذيك لا طوندونس برينس دوغال اللي حمقاتني. المهم كاع الايام اللي ما كانش فيهم البرد بزاف لبست فيهم هاد الجاكيطه فوق اي حاجه لبستها باسكو سخيخنا وحاسه براسي اون فوا غادي يسخن الحال واحد شويه ما غنقدرش نبقى لبسها مازال حيت شحال تيكوينات تبارك الله الصاد. المهم عجبتني بزاف، جلي رونطابيليزي في الحقيقه بخير الحمد لله. لابليكاسيون في لي زابليكاسيون اكتشفت واحد لابليكاسيون جديده حتى هي الناس اللي متبعين في انستغرام ديجا خبرهم. واحد لابليكاسيون جديده سميتها ايتش، كانت واحد السيمانه داروها غراتويتمون. ما عمرني ما قدرت ناخذ شي كورس حيت كان على الدرك بزاف جيماجين. المهم ما خديت حتى شي كورس غراتويتمون. راكم عارفين انا كنجي تقريبا كاع الايام في الترامواي، ولكن كاين شي ايام اللي كيخسر الترامواي، كاين شي ايام اللي كنكون انا زربانه والترامواي تبارك الله كيدير بيا ساعه ونص ديال الطريق ما كيكون فيها ماشي الترامواي. كاين شي ايامات اللي غير ما فيها ليش الترامواي. دوكو كنكوموندي بزاف كريم. سي ان بتي بو شير كوميم. زوين الكريم في الحقيقه تا هو كيحل المشاكل ايتو، ولكن سي ان بتي بو شير. المهم سمعت بلي هاد ايتش اللي هي لو كوست ديال كريم اوبر دخلت للمغرب وقيله هي 2 سنين. قلت صافي جو دوا تيستي سي في بور موا هادشي مريم. هذاك النهار ترامواي كيكتبوا راه غيجي من بعد 4 دقائق ما كيجيش ياك، كيعاودوا يردوا 4 دقائق اخرى 7 دقائق 8 دقائق حتى غنموت بالخلعه. وبدات الشتا كتضرب داك النهار اللي كان فيه الريح بزاف، وعرفتي الشتا مع الريح ما يمكنش حتى تضرك حيت واخا تضرك كضربك الوجه. دونك قلت مع راسي واه مريم سي فريمون باش حاولي تجربي هاد ايتش. المهم كومونديت لا فواتور، عيط لي سيد داك الساعه سور بلاص قال لي فينك نانا. قلت له راه انا في لا بلاص دي ناسيونز يوني. صافي قال لي انا نكون عندك دابا شويه. كان لو مبوطياج تعطل واحد شي شويه. المهم
المفاجاه هي انه كان طاكسي، وانا ما كنتش عارفه بان هاد لابليكاسيون كيخدموا فيها غير الطاكسيات. ابارامون هاد لابليكاسيون كيخدموا فيها غير الطاكسيات. المهم سي با غراف، انا ما عنديش مشكل مع الطاكسيات على العين والراس. غير الحاجه الوحيده اللي كنت عندي الطاكسيات التسخسخات ديال الطاكسيات، كتوقف وتبقى تشير وهذا تقول له غنمشي هكا هو كيدير لك هكا، واحد ما واقفش كاع الوغ هو خاوي وكيدير لك هكا. tu as juste envie de les insulter, de les envoyer se faire voir. ما عليناش، حيدوا هاد اللقطه ديال نقصطوها في المونتاج ياك، ماشي قبيحه حتى للدرجه. دوكو في الحقيقه واخا تكون اون ابليكاسيون واخا تكون خدامه مع الطاكسيات، المهم انا الطاكسي غادي يجي عندي وغادي تجيني اي سي موان شير كو كاري. نتمنى هاد الفيديو خفيفه ظريفه تكون عجباتكم، ونتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله تكون مفيده اكثر. تصرحوا عليا شنو بغيتو تشوفوا في لاشين ديالي، قولوا لي في لي كومونتير شنو بغيتو تشوفوا قريب، شنو لا فيديو الجاي اللي بغيتو تفرجوا فيها، وانا تحت الاشاره اللي بغيتوها نصوروها. الا راه الفيديو عجبتكم ديروا دي لايك، ما تنساوش خليو لي فو كومونتير فو سوجيستيون، كلشي وتبعوني في لي ريزو سوسيو. شكرا بزاف وتهلاو في راسكم. سلامه.